عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طريقة تحضير الحامض المصير المنزلي اللي كيجي بنين بزاف واكيد كيصبر لمدة طويلة لمدة سنة ما كيفسد ما والو. ان شاء الله تعجبكم هذه الطريقة ديالي المعتمدة عندي، اكيد غادي ان شاء الله تعجبكم وتستعملوها. ولا عجبتكم ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع العائلة والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. وانا وريتكم هنايا واحد شويه ديال الحامض عندي باقي مصير ديال العام اللي فات، هانتوما كتشوفوا الشكل ديالو. وهذا هو الحامض اللي غنصير معكم اليوم. هنا استعملت غير قنينات عاديين زجاجيين، ولكن راهم منظفين ومعقمين مزيان باش ما يفسدش لينا الحامض. هذا هو الشكل ديالو بعد ما حضرته، وانا كنستعمل ليه واحد الطريقه باش يطيب ليا بسرعه. وهذا هو الحامض اللي كنت انا طيبته من قبل باش نوريكم الشكل النهائي ديالو. نتوما كتشوفوا كيفاش كيجي معسل وكيكون طايب، اللون ديالو حتى هو راه جميل، اكيد احسن من تاع الزنقه. حنا كنعرفوا تاع الزنقه راه كيزيدوا فيه مواد حافظه باش كيطيب بسرعه وكيبقى محافظ على اللون ديالو. هذا راه كان عندي انا ديال العام اللي فات، هادشي اللي بقى عندي منه. انا جبت دابا كميه ديال الحامض باش نصيرو وبغيت نوريكم الشكل ديالو. دابا ننتقلوا للمكونات وطريقه التحضير باش نوريكم كيفاش تحضروه. عندي هنا كميه ديال الحامض، انا خديت هنا غير كيلو ديال الحامض، وخديت هذا الحامض اللي تيكون صغير. اللي بياخد الحامض كبير ياخدو، اما انا هاد الصغير كيعجبني، كيجي زوين في الترقه ديال الحامض، كيجي زوين هاد الصغير. داك الكبير نخليو غير العصائر. وعندي هنا كميه ديال الملح على حسب الكميه ديال الحامض اللي عندكم. وعندي هنا قنينات زجاجيه بعد ما نضفتهم وعقمتهم مزيان، اكيد سكين باش غادي نقطع الحامض. وهنا الحامض راني غسلته مزيان، حكيته بشتيته ديال المطبخ تحكوه مزيان، كتحيدوا ديك الغبره وداك الوسخ اللي تيكون فيه، اكيد المبيدات اللي كيكونوا فيه صافي. وكنضفو. انا هنا استعملت غير الحامض الصغير. ودابا ننتقلوا للطريقه. هنا خديت واحد طنجره، غير طنجره عاديه غادي نوضع فيها ديك الكميه ديال الحامض. انا هنا عندي الطنجره صغيره، غنقسم الكميه على جوج وانتم ديروها كميه وحده مره واحده. نوضع الحامضات في الطنجره وغادي نضيف عليهم الماء يكون غليان، يعني يكون واصل لدرجه الغليان، ما يكونش الماء بارد. ضروري يكون الحامض هنا مغسول مزيان ومنظف، ماشي غير نديرو عاد ننظفو، يكون منظف من قبل ومنشفينو. صافي غادي نضيف عليه الماء يكون غليان حتى كيتغطى ليا الحامض كامل بالماء غليان. هذه هي الطريقه باش كتسهل على الحامض كيطيب بسرعه، ما كياخذش واحد المده طويله باش يطيب. صافي انا ضفت هنا الكميه ديال الماء، وغادي ناخذ هاد الطنجره غادي نوضعها على النار لمده 2 دقائق. 2 دقائق ما نفوتوهاش، على نار تكون متوسطه، ما تكونش مجهده النار بزاف. 2 دقائق صافي ونحيدها. عاد غادي نعاود نكملها بالملح. انا غادي نمشي نوضعها على النار 2 دقائق، من بعد نتلاقاو باش نكملوا طريقه التحضير. من بعد ما وصلت 2 دقائق ديال على الحامض فوق النار حيدته، خليت داك الماء اللي طيبت فيه الحامض مازال غنستعمله، وصفيت هنايا الحامض. هنا غادي ناخذ داك الحامض غير بشويه لان تيكون سخون وتيخرج منه واحد الكميه ديال الماء، غير بشويه، ما تديروش حاولوا عليه لان راه كيكون فيه الماء بزاف. نتوما تلاحظوا لانه طبعا نتوما مازال سخون، نتوما خليوه حتى يبرد شويه. انا غير باش نطول عليكم الفيديو علاش كنستعملو سخون، ماشي مشكل. صافي كنبدا نعمرو بنص معلقه كبيره ديال الملح. زعما هنا الكميه ديال الملح كتبقى على حساب الا بغيتو الحامض بزاف كيكون مالح، وكاين اللي كيبغي. حنا ما غاديش نخزنوه لمده مده كبيره، عفوا ما غاديش نخزنوه لمده كبيره، يعني غنستعملوه ما غاديش تكثروا ليه كميه الملح. ولا بغيتو تخزنوه مده عام ديروا معلقه كبيره ديال الملح في كل حامضه. هادي غنخليها تزبرد لانها مازال سخونه. صافي كنقسم لها الحامضه، كندير لها علامه زائد، ولا قسموها غير من النص لان الحامض هنا سخون بزاف، ما داخله ليه الغليه، راه كتخرج منه الحراره وكيكون فيه الماء بزاف. صافي كنعمرو بالحامض، نعمرو بالملح. كل حامضه كنعمرها بقياس معلقه هكاك ديال الملح، معلقه صغيره ديال الملح. صافي كنستمر على هذا الشكل حتى نكمل الكميه اللي عندي ديال الحامض كامله. كنقسمها على علامه زائد ولا على النصف اللي بغيتو، وكنعمرها بالملح.
وهنا كاين واحد الطرق عديده لهذا الحامض، ان شاء الله مازال نشاركهم معكم. انا شاركت معكم غير اسرع طريقه باش كيطيب بسرعه. كاين طرق عديده اللي بيخليه مده طويله، اكيد راه ما كيفسد ما والو. وهاد الملح راه هي اللي كطيبو، وكتكون هاد الملح عوض المواد الحافظه اللي كيديروا الناس اللي كيبيعوه. صافي غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل كامل الكميه اللي عندي ديال الحامض. نعمرها بالملح، ضروري ما تفلحوها من الوسط وتعمروها يا اما علامه زائد ولا تفلحوها غير على جوج وتحمروها بالملح. ماشي غير تسكبوا الملح من الفوق وصافي، لا خاصو يدخل ليها الملح من الداخل باش ما تفسدش الحامضه. صافي غادي نبقى نعمر هنايا الحامضه ونحط في هذا الاناء حتى نكمل الكميه اللي عندي. هانتوما ردوا معاه البال بان كيكون في واحد الكميه ديال الماء زايده، لاننا حنا غليناه فوق النار، وهذاك الماء فاش غليناه راه احتفظنا به لاننا مازال غادي نستعملوه. غنكمل هاد الكميه ديال الحامض اللي عندي وغادي نتلاقاو باش نكملوا طريقه التحضير. بعد ما قطعت نصف الكميه اللي عندي غادي نجيب ديك القنينه وكنبدا نوضع فيها الحامض. هنا ضروري الحامض تبركوا عليه باش يهبط، لان كيبقاو دوك الفراغات بين القنينه، كتضغطوا عليه ماشي مشكل. ضغطوا على الحامضه مزيان باش تهبط، باش تخلي الفراغ فين نضيفوا حامضه اخرى، لان هذا الحامض راه طايب بسرعه غيطيب ماشي مشكل واخا نزاحموهم. واخا يخسر الشكل ديالو ماشي مشكل، لان حنا غادي غنطيبو به وكيبقى جميل اكيد واخا يطيب راه ما كيخسر ما والو. غنزيد هنا واحد الحامضه لان القرعه مازال خاصها تزيد، ضروري نزاحموهم باش نضيف عليهم الحامض. صافي وكنضغط عليها مزيان هكا بالمحلقه، نضغط عليها عفوا وهي كتهبط صافي. وغادي نضيف دابا داك الماء اللي غليناه به الحامض من قبل، غادي نجيبو غادي نبدا نسكبو على الحامض غير بشويه. انا كنسكب بشويه حتى كتحمر ليا القنينه، لان كاينين الفراغات ضروري ما نعمروهم حتى هما ديال الحامض. الماء اللي سلقنا فيه الحامض من قبل يعني 10 دقائق راه هو هذا، خلينا حتى شويه بدفى صافي وكنضيفو على داك الحامض. هادشي علاش قلت لكم الحامض ضروري يكون مغسول مزيان ومحقن. صافي وكنسد القنينه مزيان وكنحتفظ فيها في المطبخ ولا في شي بلاكار ولا شي حاجه لمده اسبوع وكنبدا نستعملها. وانا غنشارك معكم الشكل النهائي كيفاش جا هذا الحامض. وهنا اكيد غادي نستعمل نفس الكميه نفس العمليه حتى نكمل كميه الحامض اللي عندي كامله. ضروري ما تضغطوا على الحامض مزيان باش كيهبط ويخلي الفراغ فين نضعوا الحامض الاخر، راه ما كيفسد ما والو واخا تضغطوا عليه مزيان بالمعلقه. ثم هاد القنينات كيهزوا ليا 5 الحامضات، غير القنينات كنت كتحكم مزيان باش ما يدخلش ليها الهواء. هنا غنضيف واحد شويه الحامض الملح من الفوق عفوا، لان هذا الحامض ما كثرش ليه ملح بزاف. غنضيف عليه داك الماء ديال السلق اللي سلقنا بالاول الحامض بشويه حتى كتعمر ليا القنينه، لان كتلاحظوا القنينه راه عندها الفراغات في الجناب. صافي ونسد عليها ونحتفظ بها لمده اسبوع ان شاء الله ونبدا نستعملها. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحامض بعد ما وجد. نتوما كتشوفوا الشكل النهائي ديالو. هنا غادي نحتفظ به في بلاكار لمده اسبوع ان شاء الله ونبدا نستعملو. راه كيطيب بسرعه وكتحيد منه المروره، واكيد هذا الحامض راه بدون مواد حافظه ونستعملوه في عده اطباق مغربيه. هنا اكيد راه كنستعملوا الحامض بزاف. وهذا الحامض هو اللي كان عندي انا وريتكم الشكل النهائي ديالو. نفس الطريقه باش استعملت هذا الحامض هذا هو النتيجه ديالو، راه كيجي معلق وحتى اللون ديالو راه جميل بزاف. هانتوما كتشوفوا انا وريتكم هاد الطريف ما كيخسر ما والو، كيبقى لمده طويله. كنتمنى تنال اعجابكم الوصفه.